أنس عاقل والصديق إدريس عجوش أسسنا مجموعة الواتساب سميناها صباحنا. إذا مساءنا. في البداية أود أن أشكر جميع من ساهم في إنجاح هذا السفر. هذا السفر الآتي من بيروت الذي انطلق من بيروت إلى مراكش إلى الرباط إلى مدينة العرائش ثم الرباط مع هوامش سياحية وحميمية أيضا. شكرا إذا للصديقات والأصدقاء في جمعية رافائيل ألبرتي التي عودتنا على مثل هذه اللقاءات. بالمطلق من أجمل ما سمعنا قدتينا للسماء. شكرا. سرية في ذنوبها
مستمدة عمرها من دهشة الشفق، وموتها ينتظرها في عمق نهر، في لجة واد، في غمرة سهل، في عين إله يغفو ويغفر. نورا على نور، ماء على ماء، أراك أضمك فأضمني، التقط قلبي الهارب مني والباحث عنك، ليمتزج في ندى عيني، ليعصرني قلبك الجاري بين أضلعي، فيسيل من يدي، من أحلامي، من أنفاسي، يعبر منك إلي. يا ساكن عيني، جامع يدي، فاتن قلبي وآسرني، لتكن مشيئتك ليصفو مائي في مائك، فلا أراك ولا ترعني، لا ترويني ولا أرويك، لا أنعطف منك ولا تنعطف مني، لأني أصب فيك وتزيدني عطشا، لأني أصيبك وتسبقني، أركض وتسبقني، أغوص وتسبقني، وكم أعرف وكم أني في البداية. أؤمن بأن المطر الساكن في الغيم لا ينهمر صدفته، بأن الصدفة الساكنة في الغيم تختار بيوتها، وأن بيوت الجمر لا تخشى دوال اللهب. أؤمن بأن القبلة الجليلة تنزل كالصاعقة ممتطية بالنعمة، ترسم طريقها مغمضة كمعجزة. أؤمن بانخطاف الثواني، بجنون الحب المخلص، في ليل الأقمار السوداء تجتاحني أسرار الطيور كشوق مسحور، جميع من في القبور بعث، من كل حي أستبد نصري، من كل صوت، من كل ظل، من شوك الصحراء وصمت البيلسان تنور أغنيتي، في وحدتي تذهب رؤيتي، يذهبني حبي. See you.
سوى أن ألبس العار صفة عتام، أن أرقص على روح الفجر وأخطف صغار الطيور من أعشاشها فأعلمها الطيران. يهمني أن العالم في كفي وجنى حيا سماء لا تنتهي. تدفقي من قلب أحلامي أيتها الرؤى، احملي هديل النساء إلى صدري، اكتبيني نفنافا بين كل حب خلقني كان قبسا من إلهي، كل لمسة أذابتني مطر لا ينتهي، كل بريق كل وهج أشعلني نارا تتوالد من لهيبها. افتحوا السماء أمام أمام أساطير العشق وشعراء الليل، ما من كلمة تشفي، ما من قطرة. بحر الحب الكبير وحده يرويني. من يشتهي قبلة فليقطف ورده، من يحن إلى ضملة فليحزن حقلة، من يخبئ سرا فليضئ شمعة، من يبرد دمعة فليحمل، من يرسم أفقا فليحلق أبعد، من يظهر نجما فليلم السماء، من يمس الشرب فلتخترقه الوروق وتعب به الحساسين وتشرب به الملامح وتفرش ظلاله اوراق الشجر. حبي فاق صبري، شعبه يغز كلامي وحدوده روحي. ماذا يفعل الإنسان بيدي إذ تحمل قمرا؟ ماذا يفعل بعينيه إذ تضمن زنبقا؟ ماذا يفعل بقلبه ينتقد الشمس؟ ماذا يفعل بروحه تتحول سماء؟ ماذا يفعل بكلماته تفيض جداول؟ أين يذهب إن تلمه كلها مزروعة وحبا؟ كيف يصلي وهو في الله؟ كيف يموت وهو لم يعش بعد؟ إذا كان الانتظار مجدا، كيف يتحول الوجد خطافا؟ إذا كان الشوق وهج الحب، فماذا بعد الحب؟ ماذا تريد مني؟ أن تحصي خطواتك فيا. ماذا تتوقع مني؟ أن تمطري علي بغزالة. هل تصدقني؟ تشبهني مرأتك. ألهذا تصمت؟ كي لا أغلطي. هل نحن محيطان ينتقيان؟
أن نتفق على غيرها. أغمرني بحنانك. سأرسل لك قبلة. فقط؟ وأنسج من فمك طيرا. وأحبس لك مطرا بلا سقف ولا خدع، وأغطيك بسمائي. لماذا تحبينني؟ لا أعرف. ماذا تريدين مني؟ لا شيء. وانطوى الكلام مع الغيبة حتى أخذ نقطتي مطر. في نومك أستهزي على كوكبي حيث الذئب يصالح الطفلة التي لم تكبر. ما هو كوكبك؟ الحنين والأرض الجميل. أين هو؟ في رأسي الغريب. هل التقيت هناك؟ في صخب الخيال جنونا ما بعد.